زول، ولا فاضية لزول يجي يساندني اصلا، ما فاضية لاي زول. انا لساني ده بخلص بيه حقي، الا كان لساني ده كان يتسوى وحياة الله موجي بتكلم بيه. قاعدين لي بس ابوكي امك اسرتك، ما عارف قال عندك مرض، اولادك واولادك. انا عادي يا يمه كده، عادي يا يمه، انا عادي يا الحلوات، انا جبت كده عادي يا يمه، كبيركم صغيركم. بالنسبة للكديانات، انا جبت اولاد بقوا سمان، بقوا ضعاف، بقوا المهم انا جبت جنى عادي يا يمه كده، عادي يا يمه، وسليته تج خطيته جنى عشان انا مرة. تقدروا انتوا تجيبوا عيال؟ كبيركم تفنقصوا بصفاراتكم، وان الله يحب المحسنين. يا ضربوكم ضربه وملحوا لكم مع بوبي، يا اخذتوا حقكم. وسخ الحلوات، وسخ الحلوات، لانه ما في شخص وصل مرحلة الحلوة نهائي. يا يما الحلوات شفناهم عادي يا يما، في ناس كده عادي يا يما، الحاب خلي عادي يا يما، وقف جسمه قنع عادي يا يما، الدافع عاد لنفسه كده قروش عادي يا يما، وقف قنقر. ديل الحلوات اللي احنا بنعرفهم صراحة. لكن وسخ الحلوات تلقى الواحد بالليل شي وبالنهار شي، وتلقى واحد بايع صفارته باي محل ومطلع كيس الحنة، ينبذوه بهنا ويجي يصالحوه بهنا، ونفاق نفاق وشيالين شنط، شيالين شنط. انا دي واحدة من الناس وقفت على نفسي كده عادي يا يمه، ودفعت وشالوا لي الشنطة، كرتونتي رجعت ما وصلت. بعد كده قالوا الشنطة خلاص بقت خفيفة، نمشي نشوف شنطه ثانية نشيلها. ناس تترزق من وين لو ما جات ساعة جوجو دي يا اخوانا؟ الناس تنبذ منو؟ تترزق كيف اذا ما جات نبذ الجوجو الجنوبية دي؟ انا رزق بالنسبة لكم، رزق في ال reach بتاع ال live، ورزق لكم عادي يا يمه، رزق لكم كده عادي يا يمه في انكم تنشهروا بي، انا بتطلعوا، انا رزق بالنسبة لكم. تترزقوا من وين انتوا لو ما نبستوني؟ تترزقوا من وين لو ما شلتوها معي؟ يجي يا دولة كمان بصفارة جاي يتكلم فيني أنا. أجي يا السخيل، جنات يا السخيل، جنات وما استخيرت والله. كيس الحنة يعني شنو؟ يعني الهراري يا هناي طالما هو قاعد يعفض. أجي يا بطريط، ده صوت ظهري، ده صوت ظهري. أجي يا توت توت، وده صوت ظهري. انت خجلت السودان كله، خجلته يا عفن، يا عفن، انت السودان كله خجلته.